السلام عليكم واهلا بيكم في مطبخ ام ياسين. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله نعمل مع بعض كنافه بالقشطه. احنا مش في رمضان ولا حاجه، بس الكنافه دي انا كنت شايلاها في الفريزر، يعني مفرزيناها. جيت في اخر رمضان اشتريت حوالي 2 كيلو كده وحطيتهم في الفريزر عشان احنا بنحبها جدا. بصوا اهي ده كده شكلها. هي لما تتحط في الفريزر بيبقى ليها ميزتين بصراحه، ان هي بتتكسر معايا كده بسرعه، بتتفتت كده بسرعه، وما بتاخدش سمنه كتير. لما تبقى بايته ما بتاخدش سمنه كتير. ده كده نص كيلو. ومعايا هنا حوالي 3 معالق نشا، نص لتر حليب اللي هو اللبن، وكوبايه سمنه. هي بتحتاج سمنه كتير عشان تطلع معاكي مظبوطه. نص كيلو عليه كوبايه سمنه. وهنا شويه جوز هند حوالي 3 معالق، ممكن تستغني عن المرحله دي لو مش عايزه تحطي جوز هند. وهنا قطعه كده من القشطه، انا حطاها في الفريزر برضو اهي متجمده، بس هتسيح معايا مع اللبن دلوقتي لما احطها على النار. اول حاجه هجيب الصينيه، بسم الله الرحمن الرحيم بقى. هنسمي كده بالاول اهو، وادهن الصينيه بتاعتي سمنه. عايزه تعمليها زبده اعملي زبده، بس هي كنافه بصراحه يعني بتحب السمنه. خلاص دهنت كده اهو. هحط بقى هنا بقيه السمنه على الكنافه، بسم الله الرحمن الرحيم كده. وهشرب كده الكنافه حلوه قوي من السمنه. اهي كده. هرص بس كده طبقه من الكنافه، وهنشتغل في المهلبيه على طول. المهلبيه اللي هي الايه، القشطه الكدابه. كده الكنافه كلها اتشربت اهي من السمنه اهي كده كلها. خلاص هحط بقى جزء في الصينيه. هفرد اول طبقه كده، بسم الله الرحمن الرحيم. لازم اول طبقه تكون عاليه معايا شويه، عشان دي اللي هتشيل معايا طبقه القشطه. حط هنا اهو، متخليش مكان فاضي خالص. طبعا انا ايه بشتغل بايدي، خلاص بقى المفروض تكونوا عرفتوا في الفيديوهات بقول اللي بشتغل بايدي، ما بحبش الكلافزات خالص. اضغط عليها كده جامد، شايفين اهو. اهو كده بضغط عليها كده جامد جدا عشان تطلع معايا ان شاء الله ايه، بعرف اقطعها تبقى تطلع معايا اهو كده. خلاص. ولو عندك اي حاجه مثلا صينيه اصغر من دي او طبق واسع، ممكن تحطيه عليها كده وتضغطي جامد كده. خلاص هنشتغل بقى دلوقتي في القشطه الكدابه او المهلبيه. يلا بينا على البوتاجاز يا ولد. طيب كده خلاص اللبن على النار اهو. ابني بس مجنني شويه. انا ولعت النار. هحط بقى هنا النشا، بس اللبن طبعا ايه ملحقش يسخن. اهو بقلب كده. طبعا لو اللبن سخن ما تحطيش النشا لان هيكلكع على طول، فاللبن ده بارد. هحط بقى في المرحله دي قطعه القشطه بتاعتي اهي. القشطه هنا بتخلي المهلبيه او القشطه الكدابه طعمها جميل جدا. وطبعا انا ايه معايا السيرب اللي هو شربات الكنافه بيكون تقيل، واحنا عملناه قبل كده في فيديو مع بعض.
كده هخليها بس تسيح شويه، وبقلب برضو باستمرار اهو عشان ما تكلكعش اهو. شايفين ايدي مش سايبه الايه المهلبيه خالص، بقلب بالراحه خالص كده عشان ما تكلكعش معايا. كده خلاص المهلبيه بتاعتي خلصت اهي. شايفين قوامها كريمي جدا وحلوه قوي وتقيله. انا مش عايزاها يعني لا تقيله ولا خفيفه، انا عايزاها تبقى كده اهي. خلاص هطفي عليها بقى. هنا انا مش حاطه لها سكر، انا بكتفي بالشربات بس، فما بحطش سكر. عايزه تحطي سكر في المهلبيه ممكن تحطي معلقه او معلقتين، بس بصراحه انا يعني بحبها سكرها ايه معتدل كده. وحطيت فيها القشطه خلاص كده وبقت ايه كريمي وحلوه جدا. دلوقتي بقى هحطها على طبقه الكنافه اللي احنا عملناها مع بعض كده. هحط بقى المهلبيه على الكنافه اهي كده بالطريقه دي. كده انا فردت طبقه القشطه اهي، بس مش عايزاها توصل للحروف عشان ما تتحرقش اهي. نخلي بالنا عشان لو حطيتيها على الحرف كلها تتحرق. وهتلاقي الشربات لما تيجي نسقيها هتلاقي الشربات ايه بيبقى الحرف ده بيبقى عامل حاجز، مش يعني هتشرب الشربات كويس. خلاص هنحط بقى الطبقه التانية. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هنا في المرحله دي ما نضغطش جامد عشان خاطر القشطه برده ما تطلعش بره. نوزعها كده كلها. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله هتبقى طريه جدا وهتعجبكم باذن الله اهي. نضغط بس بالراحه خالص كده بشويش خالص عشان خاطر القشطه. نكمل الباقي. اهي كده. طبعا انا مولعه الفرن ايه حوالي ربع ساعه، يعني الفرن سخن. بس كده كفايه، حلو قوي كده. مش عايزه اضغط تاني اكتر من كده عشان ما تطلعش القشطه. بس كده. هحط بقى على وشها ايه معلقه سمنه. دلوقتي بقى انا هدخلها الفرن ان شاء الله، واول ما تطلع باذن الله هوريها لك وخليكي معايا. دي كده الكنافه بتاعتنا النهارده اهي. انا سقيتها بالشربات واتبقى معايا حوالي معلقتين قشطه، يعني زينت بيها كده تزيين بسيط جدا. وجوز هند على فكره كنت عايزه اقول على حاجه. جوز هند انا كنت هحطه على القشطه، يعني بعد ما بحط القشطه بحط طبقه جوز هند، بس ولادي ما رضوش لان ما بيحبوش الجوز هند داخل الكنافه يعني مع القشطه. خلاص فانت لو انت بتحبي جوز هند ممكن تحطيه او ممكن تستغني عنه. ده كده كان الفيديو بتاعنا النهارده، بس هي طريه جدا اهي شايفينها، هي لسه سخنه بس طريه قوي. ده كده الفيديو بتاعنا النهارده. ما تنسوناش بقى لايك وشير وسبسكرايب، ويا ريت يا رب ان شاء الله تعجبكم، وشكرا ليكم.